السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا شباب؟ اليوم إن شاء الله احنا كنا دخلنا أمس في الفصل الثالث. تمام. وهو كان بيتكلم على ازاي بقى نركب الكمبيوتر أو نجمع جهاز الكمبيوتر، وأخدنا المقدمة وقلنا إن احنا هنمشي بأسلوب والكلام ده كله. اليوم يا شباب هعرض لحضراتكم فيديو في تجميع الكمبيوتر، بس مش هيكون بنفس ترتيب الشرايح. تمام. هنمشي بالترتيب المظبوط وكل حاجة، لكن مش نفس ترتيب الشرائح. فأول حاجة دلوقتي يا شباب في الفيديو هنقول بسم الله كده واعرض لحضراتكم ده ايه. مين ده؟ دي المذر بورد. احنا قلنا المذر بورد من أهم القطع في الحاسب ومن أوائل القطع اللي بنشتريها. طبعا دي نوعها ازروك، نوع مشهور في المذر بورد أو في اللوحة الأم. وأدي شكل الرام، ادي شكل الرام بتاعتي. برضو طبعا اشتراها ازاي؟ ما احنا اتفقنا انها لازم تكون متوافقة مع اللوحة الام. 2 جيجا من نوع DDR2 زي ما حضراتكم شايفين. ده الهارد ديسك. طبعا ده نوع الهارد ديسك اللي هو شبه اندثر، اللي هو قلنا اسمه باتا. فاكرين يا شباب؟ فاكرين الهارد ديسك الباتا ده كان عامل ازاي؟ اللي هو المنظر الكبير ده. هنا الباور، هنا بياخد الكهرباء بتاعته طبعا من الباور سبلاي او مزود الطاقة. وهنا الايه؟ الداتا، كابل الداتا او كابل البيانات. تمام كده يا شباب؟ طيب هنكمل. مين ده؟ طبعا ده الكبير بقى بتاع الموضوع كله، ده البروسيسور او CPU او المعالج او السنترال بروسيسنج يونت، سميه زي ما تسميه. وده اهم قطعة في الحاسب زي ما احنا اتفقنا. طبعا ده ثنائي النواة. طبعا برضو متجاب انه لازم يكون متوافق مع اللوحة الأم. دي بتاعة المروحة، ودي المروحة اللي بتتحط فوق المعالج. طيب ده الدي في دي، ده الدي في دي اللي هيركب في الكيس، اللي هيشغل اسطوانات الدي في دي أو الاسطوانات العادية. وده الباور سبلاي أو مزود الطاقة. تمام. طبعا النوع ده نوع إلى حد ما عادي، ما هوش نوع يعني آه غالي ولا حاجة، لا ده نوع عادي. طيب أول حاجة عملها الأخ إيه؟ قالك هيركب البروسيسور. رفع الحديدة دي وهيحط هنا البروسيسور. ونخلي بالنا يا شباب من نقطة: البروسيسور ليه 4 أطراف زي ما حضراتكم شايفين، مش هيركب بأي طريقة. لا، البروسيسور عشان يركب في كده نقطة معينة بتتحط على نقطة معينة موجودة هنا. فاهمين كيف يا شباب؟ يعني هو شوفوا لف الايه البروسيسور عشان يركب بطريقة معينة، لو لفه بطريقة تانية مش هيركب ومش هيشتغل. تمام. بتلاقي على طرف البروسيسور كده في علامة زي السهم، وزيها بالظبط موجودة في المذر بورد. لازم تحط السهم على السهم. تمام كده يا شباب؟ نخلي بالنا من النقطة دي، مهمة جدا، عشان لو ما عملناهاش ممكن نخرب البروسيسور او نخرب الاسنان اللي في المذر بورد. وبعدين بنقفل عليها دي، وبعدين في هنا دراع كده بنضغط عليه ويتقفل في الاخر عشان نتأكد ان البروسيسور محكم الغلق. ايوه كده، وهيضغط عليه لتحت. تمام. وهيعمل تك زي ما انتم شايفين. دلوقتي ايه اللي هيحصل؟ هيحط السائل اللي بيتحط هنا كده عشان المروحة تركب فوق البروسيسور. طب السائل ده بيعمل ايه؟ ده بيسهل انتقال الحرارة من البروسيسور للمروحة. احنا قلنا دي مش مروحة، قلنا ان دي ايه؟ لو حد فاكر قلنا ان دي بتشفط الهواء السخن، وبطبيعة الحال بيدخل بدل الهواء السخن هواء ايه؟ بارد. فده بيعمل ايه؟ بيسهل ان السطح بتاع البروسيسور يلامس السطح بتاع المروحة عشان الحرارة تتنقل بأفضل جودة ممكنة. هيتحط دلوقتي السائل ده اهو. ايوه، هنبتدي نحط السائل ده، نحط منه كمية مظبوطة حوالي 5 ملي ولا حاجة. وبعدين نركب المروحة ونحط ده الجزء ده من الناحية التانية من الظهر. طبعا في مراوح تانية يا شباب ما بتحتاجش تحط الجزء بتاع الظهر ده. في انواع من المراوح هوري حضراتكم برضو شكلها، ما بتحتاجش تحط الجزء اللي ورا ده. بيكون في هنا كده، بيكون في هنا
مكان المسامير دي 4 كليبسات. مجرد ان حضرتك تضغط على الكليبس خلاص مش محتاج تركب القطعة اللي ورا. وخليني اعرضها لحضراتكم عشان برضو كل واحد يشوفها يبقى. بصوا كده يا شباب، دي المروحة اللي بكلم حضراتكم عليها، بيكون فيها 4 كليبسات كده. مجرد ما بتركب في اللوحة الأم خلاص بتضغط على الكليبس اهي، بتضغط على الكليبس خلاص بتركب بدون ما تحتاج حاجة تحتها. ده النوع اللي هو بيركبه، ده النوع اللي احنا شفناه في الفيديو اللي هو بيبقى فيه مسامير، لكن ده النوع اللي بكلم حضراتكم عليه بيكون فيه كليبسات على طول. أول ما بتضغط عليها بتركب في اللوحة الأم بدون المسامير. والله حضرتك عايز تجيب دي ماشي، عايز تجيب دي براحتك، النوع اللي يريحك. طيب نرجع بقى للفيديو بتاعنا ونكمل التركيب. هيركب دلوقتي، يبتدي يضغط على يلف المسامير عشان تركب في الايه، في القطعة اللي ورا عشان يثبت المروحة. طبعا يا شباب الافضل اننا نعمل ايه، اننا ما نربطش مسمار واحد لحد الاخر، لا، بنربط اول مسمار حبة صغيرين، اللي بعده حبة صغيرين، اللي بعده اللي بعده. ليه؟ عشان يكون في تناسق في الربط. لو احنا ربطنا واحد بس على الاخر هتبقى المروحة مش مستقيمة، يعني فيها ميل صغير. طيب ادي الكيس، ادي الكيس اهي قدام حضراتكم، وهنبتدي نفكها. طبعا مش محتاج اقول لك بقى زي ما شرحنا قبل كده ان الكيس فيه منها مليون نوع ومليون طريقة. طب هجيبها بناء على ايه؟ زي ما قلنا على بقى الايه، التوافر المادي وعلى الحاجات اللي انا عايزها وعلى التوسعة والكلام ده كله. طيب ادي شكل الكيس فاضية اهي ما فيهاش حاجة. قلنا في بعض الكيسات بيجي هنا راكب الباور سبلاي او مزود الطاقة، بيجي راكب جاهز. تمام كده. طبعا بيكون في الكيس في هنا حتة راكبة احنا بنشيلها، قطعة حديد كده احنا بنشيلها. طيب ليه بنشيلها؟ عشان المذر بورد لما هتركب هتخرج من هنا المنافذ هتخرج من هنا، وبيجي مع المذر بورد قطعة حديد احنا بنركبها بتكون على قد المنافذ. اما اللي بتكون جاية مع الكيسة دي بس بتكون منظر، يعني احنا بنشيلها وبنركب القطعة اللي بتكون على قد منافذ المذر بورد. طب القطعة دي بتيجي مع ايه؟ بتيجي مع المذر بورد. تمام. طيب ادي دلوقتي احنا بنفك جنب الكيسة. خلي بالك احنا ما بنفكش الجنبين بتوع الكيس، احنا بنفك جنب واحد بس، مش محتاجين نفك الجنبين، لا. دايما الجنب اللي بيتفك لو الكيسة قدامك كده يبقى الجنب اليمين بتاع الكيسة. لو حطيت الكيسة على يمينك ووشها ليك يبقى الايه، الجنب اللي على اليمين. زي ما حضراتكم شايفين ادي مسمارين اهم. في كيسات تانية بتتفك بالايد على طول من غير مفك، وفي كيسات بتتفك بمفك. طيب ادي المنظر وادي المسامير اللي بتيجي مع الكيس زي ما حضراتكم شايفينها اهي. طيب واحد هيقول لي ايه الكابلات دي؟ الكابلات دي اللي مسؤولة عن اللوحة الامامية للكيس. بيكون فيها اليو اس بي اللي قدام، بيكون فيها اللمبات اللي بتنور قدام، لمبة التحميل او اللمبة بتاعة ان الكمبيوتر شغال. دي الكابلات بتاعتها، وهنتعلم ازاي طبعا نركبها ان شاء الله. طيب هنعمل ايه دلوقتي يا شباب؟ هنبتدي الكابلات دي هنحطها بس في جنب دلوقتي، ودول بتوع اليو اس بي. ادي اليو اس بي والصوت الامامي يا شباب، هتلاقوا حتى مكتوب عليها. لو شفناهم تاني كده، معلش بصوا كده معايا يا شباب. مكتوب ايه هنا؟ مكتوب اوديو، ده الاوديو الامامي، ودي مكتوب عليها يو اس بي. دايما حضرتك بتلاقي في منافذ صوت ومنافذ يو اس بي في الكمبيوتر من قدام. لو عايز تخليهم فعالين بيكون ليهم مكان في المذر بورد عشان تركبهم، مش عايز تركبهم انت حر طبعا. ودي المسامير اللي بتيجي مع الكيسة اللي هنركب بيها طبعا المذر بورد والقطع الباقية. طيب ادي شكل المذر بورد، حطينا الاسلاك على جنب زي ما اتفقنا. خلي بالك المذر بورد برضو مش هتركبها باي اتجاه، لا. المذر بورد لما هتيجي تركبها لازم يكون المكان بتاع المنافذ يخرج من الكيس من ورا، صح كده يا شباب؟ بصوا ايه اللي هيحصل. طبعا هو في حاجة ما عملهاش، قطعة الحديد اللي قلت لكم عليها بتاعة المنافذ. بصوا كده هيحط دي في جنب ويحط الباور سبلاي
ولازم يجيب قطعة الحديد بتاعة المنافذ وهنشوفها. طبعا برضو الباور سبلاي يا شباب بالمناسبة، الباور سبلاي مش هيركب بأي طريقة، لا، لو انت حطيته بالعكس هتلاقي المسامير اللي بتربطه في الكيس مش مناسبة. لو حطيته عدل هتلاقي فيه 4 مسامير بيتربطوا. خلينا كده نشوف شكل الباور سبلاي من الخلف هيبقى عامل ازاي، او لما يجي يركبه هيبقى عامل ازاي. ادي المسامير، مسامير الباور سبلاي بتبقى كبيرة شوية، تبقى واضحة، وهيحط اهو وهيركب ال4 مسامير. لو احنا قلبين الباور سبلاي يعني تحت مكان فوق وفوق مكان تحت، مش هيركب صح، مش هتلاقي الفتحات دي راكبة قدام الفتحات بتاعت الكيس. تمام. طيب اهو شايفين المنظر ده. دلوقتي لو انا لافف ده، لو انا لفيته يعني جبت فوق مكان تحت، مش هتيجي ال4 اخرام دي، مش هتيجي قدام المسامير. تمام. طبعا لازم اركبهم ال4، ولازم برضو زي ما اتفقنا ما اربطهمش على طول، اللي هو عمله ده غلط. المفروض ايه؟ لا، لازم اربط ده شويه وده شويه وده شويه، واقعد اقرط عليهم واحده واحده عشان تكون الحاجه مستويه، زي الكفر بتاع السياره كده يا شباب. دي قطعه الحديد اللي قلنا عليها اللي بتيجي مع المذر بورد. بصوا هتركب من هنا بدون مسامير، بس بالضغط كده وخلاص. هي اصلا بتبقى بدون مسامير. طبعا هو مركبها غلط دلوقتي، هيضطر يلفها دلوقتي. بصوا يا شباب، هو حاطط منافذ الكيبورد تحت ومنافذ الصوت فوق، لا هو كده عاملها بالعكس، هيضطر يلفها دلوقتي بعد ما تعب في تركيبها. لا، هيضطر يلفها، هنشوف دلوقتي. والمذر بورد بقى يبتدي يزقها ناحيتها، هيلاقيها طبعا مش هتركب لانه عاملها بالعكس. هيفكها تمام، وعدلها لفها الناحية التانية اهو، وابتدي ايه بقى يحط دي عشان المنافذ يا شباب. بصوا المنافذ هتبقى مظبوطه بالظبط قدام الفتحات اهي زي ما انتم شايفين. طب والحديده اللي كانت جايه مع المذر بورد قلنا احنا مع الكيس قلنا احنا بنرميها خلاص، بتبقى جايه بس كده كمنظر يعني. تمام. وادي المذر بورد هيبتدي يربط المسامير بتاعتها. في بعض الاحيان يا شباب بتبقى الكيس فيها فتحات كده للمذر بورد زي ما انتم شايفين، الفتحات دي تركب فيها المسامير على طول. تمام. او في بعض الاحيان بنحط قواعد، قطع حديد كده، قواعد بتركب هنا وبعدين نربط المسامير. تمام. هو دلوقتي بيربط المسامير. طبعا الفتحات اللي بتكون في الكيس دي فتحات بيسموها ستاندرد، يعني ما ينفعش اجي احط ماذر بورد الاقي الفتحه مش قدام الفتحه، لا، لازم لما اجي احط الماذر بورد، مثلا الماذر بورد فيها 6 فتحات، لازم الاقي زيهم تحتيهم بالظبط عشان اعرف اركب الماذر بورد. الفتحات دي مش بالمزاج، المسافه بين الفتحات مش بالمزاج يا شباب، دي حاجه ستاندرد في العالم كله. وابتدي اهو بيربط المسامير. هل ينفع يجي يربط المسمار ده ما يلاقيش تحتيه فتحة؟ لا، ما ينفعش. تمام. بننصح طبعا انك ما تستسهلش وتقول ايه، لا انا هشيل مسمار هقلل مسمار، لا، الصح انك تركب المسامير. بعد كده ده الهارد ديسك، ده الهارد ديسك طبعا هو حاطه برضو بالعكس، هيلفه تاني يعدله. الهارد ديسك برضو ليه طريقة معينة، ايوه اهو لف وعدل اهو زي ما انتم شايفين، وهيحط هنا مسمارين. طبعا في ناس بتفتح الكيس من الناحية التانية وتحط مسمارين كمان، لكن هو يكفي مسمارين، يعني هو معمول عشان مسمارين فقط. هيحط هنا مسمار وورا هنا في الحتة دي مسمار. تمام كده، يبقى كده كمان ركبنا الهارد ديسك. طبعا الرام سهلة، هنختار اي فتحة من الاتنين دول. طبعا في بعض المذر بورد بيكون فيها مكان واحد، في بعض المذر بورد بيكون فيها 3 اماكن، ده مثلا دي فيها ايه، دي فيها مكانين للرام. طبعا برضو لما حضرتك هتيجي تركب الرام خد بالك من نقطة، ان ما هياش في اي اتجاه، لا، لو جيت تركبها باتجاه ممكن تكسرها، لا، لازم تركبها بالاتجاه المظبوط، لو ركبتها بالعكس مش هتركب. تمام كده، ده بالنسبة لتركيب الرام. اهو لفها عشان ما عرفش يركبها، وهتك معاك طبعا تكه من هنا وتكه من هنا، تتاكد ان كده الايه الموضوع سليم. ولحد كده يا شباب يبقى احنا اخدنا ال
المحاضرة بتاعت اليوم او خلصنا محاضرة اليوم. بكرة ان شاء الله نكمل اساليب تجميع الحاسب. اللي عنده اي اسئلة يا ريت يبعت لي على الجروب. السلام عليكم ورحمة الله.